الشنطه دي بتاع امك. امي يا ابني فين؟ شفت ايه؟ ايه في ايه مالك؟ باشا بص له كده، بص لمين؟ تشابه حاجة ولا الست إيه؟ اللي نسيت الشنطه. انت إيه؟ امك بتاع أمك. هو ده اللي هم نسيت الشنطه. ام مين؟ ام مين يا جدع في ايه؟ امك نسيت شنطه عندنا يا شنطة ايه اللي صاحبي. نسيتها؟ الشنطه دي بتاع امك. امي يا ابني فين؟ طب واحد الله، واحد ام الله. مين؟ لا اله الا الله. يا حماده ايدي. شنطة ام مين؟ طب واحد الله. ام مين؟ فين صاحب المكتبة؟ جاي لك اهو، خلاص هطلع لك اهو. فين صاحب المكتبة يا عم؟ انت هو ما تجننش انت وهو. يا عم فين واحد صاحب الله. طب المكتبة؟ قول له المواصفات اللي جوه. بص اصل امك نسيت. يا عم ممكن تقول لامي تاني؟ يا عم واحد الله. امي مين اللي نسيت الشنطة؟ واحد الله. بص يا باشا. واحد أصل الله. مامة حضرتك بتوع الجيم. هو احنا شتمنا. جيم امه اصل جيم. في بتاع عارف شنطه، أمه منين يا في ابني؟ ازازه جيم اهي. والروج ده بتاع امك. جيم راس مين يا ابني؟ انت وهو. والله راس مين؟ هفهمك حاجه، هفهمك. راس مين؟ هفهم. مين راس صاحب المكتبة؟ استهدى بالله. لا اله الا الله. يا عم واحد الله. يا عم واحد الله. يا نهار اسود. فين صاحب المكتبة؟ يا عم هفهمك حاجه، هفهمك حاجه المكتبة. والله هفهمك. يا نهار صاحب اسود. المكتبة. هقول لك على فين حاجه يا عم هفهمك. المكتبة؟ يا نهار اسود. طب واحد الله. لا اله الا الله. شنطة مين دي؟ شنطة امك منين؟ انت عارف امي منين؟ طب اطلع اقف بابا، هقول لك حاجه. فين صاحب المكتبة؟ انا صاحب المكان. حسام. لا مش صاحب المكان. انا فين صاحب حسام؟ المكان. اصل اقول لك على حاجه، هي كلنا بننسى. والله العظيم تليفوني لو اتكسر. هتقول لي ايه؟ واحد الله. هتقول لي ايه؟ واحد الله. هتقول لي ايه؟ خالد فين؟ فين صاحب المكتبة؟ سيطر. لا خلاص قول. فين صاحب المكتبة؟ مش هقعد لو قفلت له الليله ده هتبقى لا انت ما مصيبه. تقفلش. والله ما هقفل. صاحب المكتبة ها؟ انا صاحب المكتبه يا حاج. انا ماسك نفسي على، انت عارف ايام الفراعنه. ايام الفراعنة؟ ايام الفراعنه. عارف ايام الفراعنه. عارف لو حد نسى الشنطه بتاعه في المسله وحد عمل ومسلة وفراعنة مش الصبحين ولا ايه؟ بقول لك ايه، صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. هقول لك على حاجه والله العظيم. اتفضل. الليله لا، يا ده الصباح سمرة كده. يا سمرة ده الليله كده في يا حاجة بقى. سمرة. فين صاحب المكتبة؟ شنطة ايه وامك ايه وبتاع ايه؟ طب بتصور في والله. ايه؟ عارف الكاميرا الخفيه؟ كاميرا خفية عارفها. ابراهيم مصر الله يرحمه. لا الله يرحمه. في آه. بتوع المقالب دلوقتي على اليوتيوب. اه مقلب يا باشا والله العظيم. مقلب. وعلى فكره بص، الكلام اللي قلناه يعني ما فيهوش حرمانيه، ممكن اي حد ينسى. انا لا، امي بس ممكن أنا تنسى شنطه عادي يعني. ام استسلم ما بتشيلش الشنطة. يا عم هو عادي يا عم والله. موافق بس اللحظه تمام. الجايه. بص الكاميرا اهي. ازاي يا باشا؟